ليش انت يصور هذا؟ ليش يصور؟ اساس ينزل فيديو. شغل. ها؟ شغل. شلون هذا شنو؟ يقصون علينا بعد يبا. شنو؟ لا والله ما عندي غيره، دير بالك عطني الوحيد. والله ما جاء. ما جبته واحد. والله ما ادري، هذا ما عندي غيره، دير بالك. حتى بعتوهم ايه عطني مثله. عطني وايد. لحظة خليني اشحن. يقصون علينا بعد. بس عليكم ليش؟ ومو شغال. انه ما يشحن تقريبا. الحين عندي وارد بالسيارة ما شحن عليه. المثل هذا الشحن عليه. هذا الشحن. لا هذا مو. لكن مستقبل. يبا وايرات ما عندي غير وايرين ترى. لا تقرب انسى.